متعاقبه، يعني منذ مده اعتمدت واحد السياسة اللي هي مندمجه فيها وزارة الداخلية ووزارة التربية الوطنية من اجل يعني توعيه المواطنين، تحسسهم بمجموعه ديال القضايا. حنا خصنا كفاعلين محليين يعني يكون حنا عندنا واحد الدور ولو بسيط جدا من اجل انه اصلاح هذا المجتمع. يعني كملاحظه، يعني غير عندما كنا نحن تلاميذ كان نسميها الامن او المخزن التربوي، اللي كان مثلا السيد المدير المؤسسة مع الحراس العامين مع بعض الاداريين كيديروا واحد الدور ديال الامن، كيخرجوا مثلا قدام الباب ديال المؤسسة وربما يرصدوا شي شخص مشبوه او السلوك ديالو منحرف وكيبلغوا الامن. هذا الدور ما بقاش، يعني الجميع ولا كيقول لك اودي انا حدي المؤسسة لداخل، خارج المؤسسة هذاك الشغل الامن ولا شغل الاباء ديال التلاميذ وكذا وكذا الى اخره. ايضا حتى كنلاحظوا صراحة حتى واحد غياب الاسرة ما كتقومش بالدور ديالها يعني كما ينبغي، خصوصا في المسالة ديال السير والجولان. يعني كتلاحظ ان الاباء كيسمحوا لولادهم اللي يلاه كيقراو في الابتدائي الاول والثاني انهم كيمشيو للمدرسة بوحدهم. يعني لنفترض مثلا بان المجتمع صالح نفسيا وكذا وما كايناش واحد المجموعة ديال الظواهر اللي هي سلبية، ولكن على الاقل ديال 7 سنين ولا 8 سنين صعب على انه يدير واحد الباركور. غير عندي واحد يعني ملاحظة بسيطة على الامنية، انا واحد بدا والحمد لله كاينه في ادارة الامن الوطني كاينين النساء، يعني تكون مستقبلا للجان وعزيزه فيها النساء، خصوصا خطيرة جدا اخطر من المخدرات اللي هي التحرش الجنسي. التلميذ او الشخص بصفة عامة انه يتعالج من المخدرات، ولكن يصعب اي شخص ذكرا كان او انثى انه يتعالج من المؤسسة التعليمية. للاسف يعني من بين الفضاءات اللي عالية ديال هادشي ما خصناش نحشموا منه، هذا واقع. حنا ناس ديال التعليم ولا يسيء لنا كرجال التعليم ويسيء حتى المنظومة القيميه ديال المجتمع ديالنا. يخص هذاك الروبورتاج اللي كان صراحة قيم، لولا انه مثلا في النهاية يخرج لنا واحد الشخص حامل واحد اللافتة معينة فيها مثلا التحرش الجنسي، كنحب هذا لو كان مثلا لا للتحرش الجنسي ولا ضد التحرش الجنسي، نشجعها بلا وعي منا. وشكرا. هو بالنسبة لي الحميد مزيان، وهذيك الفكرة درناها اصلا درناها، ولكن تراجعنا في الاخير لان كانت واحد الضغط ديال هذا وهذا وزربنا وقررنا كنكتب اننا ندير وتاملنا فيها شحال نديرو باش نحيدو هذيك اخر لحظة قلنا نحيدو هذا، قال بلا ما نصورها بلا ما نديرها بلا ما نديرها حيدوها كاع صافي. هذا واحد التراكم الاخضر.